مرحبا بكم معنا اليوم في برنامجكم بحور المغرب. اليوم انا في مدينه اسفي وفي لابلاج لاله فاطمه. كيفاش غادي نديرو نكتشفوها؟ عيط في التليفون واحد السيد سميتو مهدي السرغيني، ان غران سيرفور وولد اسفي، هو اللي غادي يخلينا نكتشفوا هاد لابلاج. نمشيو عنده، تبعوا معايا. على طول الشريط الساحلي لإقليم أسفي كتواجد العديد من شواطئ الاصطياف، منهم شاطئ لاله فاطمة اللي كتعتبر واحد من أجمل الشواطئ في مدينة أسفي. هذا الشاطئ معروف برماله الذهبية وبمناخه المعتدل. هو عبارة عن منطقة سياحية شعبية كتضم العديد من عشاق ركوب الأمواج، مهدي السرغيني واحد منهم. كوكو مهدي. Coucou. سافا؟ بخير؟ الحمد لله. كوكو لي شيان. Ça va les chiens? خصكم تعرفوا بين مهدي السرغيني هاد الكلاب ماشي ديالو، تالمون كيجي لابلاج لاله فاطمه تصاحب معاهم، نيسبا مهدي؟ اييه. مهدي شكرا بزاف اللي استقبلتينا في لابلاج لاله فاطمه. كنت ما نلقاش احسن منك غادي يوريني لابلاج. الله يكبر بيك. مهدي متبع في فيسبوك ديما مع الموجات السيرف، إلي فريمون ان في السيرف. قبل ما نديرو ان بوتي تور مهدي بغيتك تهضر لي على هاد لابلاج، هذا المحيط اطلسي. اطلسي محيط اطلسي. هنا كان ما بين الدار البيضاء وصويره، جينا الوسط. تري بيان. دايوغ هنا سي لو بوين لو بلو ويست في لافريك، لاتلانتيك لو بلو ويست اللي داخل في لاتلانتيك. مانيفيك الرمله نقيه. نقيه لي نيكل. مانيفيك وي. وعندنا حتى هما المواش تيكونوا هنا بزاف زوينين، سي ان كون بارادي. بيني وبينكم ملي كنجي هنايا هضرت مع مهدي قلت له اسفي غزاله ولا ريجيون غزاله بزاف، قال لي نسرين جبنا هاد لا ريجيون تبقى ديما هكا، الناس يعرفوا بقيمه اسفي، كيموت على مدينته على بلادو ياك. اييه والحمد لله على بلادنا زوينه. لا تبغي غير شويه ديال الخدمه وشويه ديال المعقول باش نرفعوا المستوى ديالها وتكون ديما فاش انتظار الناس اللي السياح اللي كيجيو يشوفوها ويجيو يزوروها. هاد البحر مهدي الناس كيجيو له سورتو بور السيرف، حيت برنامجكم بحور بلادي خليكم تكتشفوا لي بلاج اللي كاين في المغرب. خصكم تعرفوا بان اون بليزيور بلاج، كل وحده عندها واحد تميز خاص. لاله فاطمه سي لو سيرف ياك. با كو لو سيرف، كاين لو سيرف، كاين لا بيش، وي كاين كذلك بور لا ناتاسيون، يقدروا يجيو العائلات هنايا يعوموا اون توت سيكوريتي. وي لا بلاج ديال لاله فاطمه زوينه ومعروفه من قديم، الناس ديال القديم ديال اسفي كانوا كيجيو لها بزاف، كاع كيدوزوا النهار هنايا. شفتوا المنظر ديالها غزال. كيجيو هنا يديروا الكاميله ويديروا الشوايه يدوزوا النهار كامل. مانيفيك. وفي العشيه القهوه والكعك. سي مانيفيك. ونعقل انا ملي كنت صغير كانت الوالده كتجيبنا هنايا وكنا ديما كنعز عليها هاد لابلاج. ودابا ملي وليت باسيوني بالسيرف اكتشفت بان هنا كاينين مواج مخيرين بور براتيكي، و تقريبا سي لون دي ميور بلاج في المغرب هنايا بور لو سيرف. جوستومون عليها ركزت على مساله السيرف، حيت كاين دي بلاج في المغرب كامل ماشي نيمبورت كيل بلاج يمكن نديرو فيها السيرف. فوالا. الوغ شنو نديرو مهدي؟ نضربوا شي دويره نشوفوا المناظر ديال لا بلاج لاله فاطمه. نتمشاو شويه على هاد الصخر تما الا بغيتي ونشوفوا. مرحبا. شاطئ لاله فاطمة كيتواجد في المحيط الأطلسي ما بين مدينة الدار البيضاء والصويرة، وكيتميز بالهدوء التام والسكينة ومحمي من الرياح الموسمية. هذا الشاطئ كيبعد على إقليم أسفي بحوالي 10 كيلومترات، وكيجمع عشاق ركوب الأمواج والصيد. هو فضاء أوسع لكل الراغبين في الاصطياف اللي كيجيو خصيصا للاستمتاع برمال شاطئ لاله فاطمة الذهبية. لا. السلام عليكم. وعليكم السلام. الشريف الله يصلح. الله يبارك فيك. ميرسي بيان. سافا وزالي بيان؟ الله يبارك فيك. معك ليسرين كندير برنامج بحور بلادي. انشانتي.
ايش مع البنيتات الله يصلح. بغيت نسولك على هاد لابلاج لاله فاطمه. وفي الحقيقه زوين رائع لانه كيفاش عرفتي هاد لابلاج؟ لا ديجا انا عارفه داكور. عارف ديجا كاين اون بلاج هنا سميتو لاله فاطمه مي ما عمرني يهبط لي دائما كنمشي للكاب سينو كنمشي للوالديه. هذه اول مره جيت صحيح شويه الطريق صعيبه باش تهبط ولكن البلاج امبيكابل امبيكابل. انا كنكتشفها انا اليوم لاحظت فيها بان لي تري تري بروبر نظيفه. لا سيكوريتي يا بوكو دو ميتر ناجور بيان سور والجماليه ديالها حتى لي زاجون سيكوريتي كاينين بزاف. داكشي زوين. دونك سي بلاج الرمله رائعه. سي اكسيلون. سي سكي اكستراوردينير. واخا وليدات كيلعبوا في الرمله زوينه نقيه ما تخاف حتى شي حاجه تضربهم. لا زوينه كامله راه ماشي هاد البلاصه زعما. سيدي شكرا بزاف على هذا التيمونياج. خليك نورهان صالي باي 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 باي. غادي نرجع عند مهدي حيت قلت له غادي نمشي نهضر مع شي ناس. غنرجع راه كيتسناني مهدي. اتوت ميرسي الله يعاون. مهدي وصلنا الماتيريال السورف ديالك. وي الي درابو مغربي شنو مكتوب؟ صافي سورف. صافي سورف اشهار مدينه اسفي. ياك اون بلانش كيف ما كتشوفوا اون بلانش بيرسوناليزي. جو في افوار اون ايدي على لو سورف. الماتيريال ديالو كي كيتصايب مهدي؟ دابا الماتيريال ديالو كان افون كان كيتصايب في اوروب في الاسترالي في امريكان في لي ايتازوني. دابا الحمد لله ولاو عندنا دي شيبرز كي سابيل لي شيبرز. C'est-à-dire ceux qui fabriquent les planches. Et les planches ils sont fabriquées en mousse polythérène avec de la résine et du fibre. دابا كاينين الناس في الدار البيضاء في اكادير في تغازوت كيصايبوا لي سبيسياليست كيصايبوا لي بلونش دي ماروكان كيولاو حتى هما كيصايبوا لي بلونش. حاجه مزيانه لان كنا قبل كنبغيو الماتيريال ما كناش كنلقاوه. دابا الحمد لله ولا كلشي موجود في بلادنا. لا سوا لي بلونش دو سيرف ولا لي كومبينيزون ماتيريال ديال البودي بورد ولا ديال السيرف. الحمد لله دابا كاينين لي ديستريبيوتور كاين الماتيريال الحمد لله كيوصل للمغرب وبون كاليتي مزيانه. البرنامج ديال بحور بلادي. C'est important de savoir qu'on a plusieurs plages au Maroc. On a le Mohet, l'Atlassi, on a la Méditerranée. On a pas mal de plages. Et Asfi, j'ai tenu à venir sur Asfi, c'est très important parce que le surf, on ne le trouve pas partout. Et là, on parle de matériel avec cette magnifique planche, Rzala de la planche d'El Kamedi, avec le drapeau marocain, ça fait plaisir. Et عطيني عافاك هذيك la tenue ديالك. C'est la combinaison. La combinaison. Ouais. Une combinaison. Ça c'est une combinaison en fait qui est intégrale. فيها من الفوق حتى لتحت. On a l'épaisseur ديالها entre 3 et 4 mm. OK. Du néoprène. هاد الماتيريال هادي هي كتخلينا نبقاو جالسين في الماء بزاف. سينو ما نقدروش نجلسوا مع الماء بارد تكون الماء بارد. كتخليك دابا بحال قلتي كيدخل الماء ما بارد ملي كيوصل لو كور تيولي سخون على لا تمبيراتور ديال لو كور ديالك. اكسيلون باش واحد يصبر على البرد. بحال صابر على البرد. Très bien. C'est une bonne invention. Excellent. Donc là on a tout ce qu'il faut في بلادنا. Et هاد لا باك تصرف depuis quand ولات المغرب ولات معروفه بزاف au Maroc? À partir des années 60, des années 70 surtout دابا لي هيبي. لي هيبي هما اللي كانوا جاو للمغرب في الاول وكانوا كيسيرفيو واكتشفوا بان المغرب عامر بالبحوره اللي فيهم الامواج مزيانين للسيرف. وكذلك مؤهلات ديال طبيعيه لان عندنا الشمس تقريبا العام كامل. وفي الاوروب تتكون عندهم البرد والشتاء الوغ كو اي لا نيج سورتو. اي لا نيج دونك انا ملي كيجيو المغرب دابا يديروا باتيناج. في المغرب الحمد لله جنه كنقول لهم الجنه عطاها لنا سيدي ربي من هادشي ديال السيرف وديال لي سبور نوتيك. الحمد لله عندنا tout ce qu'il faut pour s'entraîner pour aussi avoir des champions à l'avenir باش يكونوا تما ابطال العالميين ويكونوا كيشرفوا السمعه ديال السيرف في المغرب. شكرا مهدي. مرحبا بك. مرحبا. كيف ما نشوف هذه الحلقه اكتشفنا لا بلاج ديال لاله فاطمه اون مانيفيك بلاج اون بيرل غار اللي كاينه كيلكو كيلومتر دو اسفي. غادي تشوفوا اون ايماج في هذا البرنامج غادي تشوفوا بزاف د الحوايج غادي تشوفوا الجماليه ديالو البيزاج البحر ديالها اللون لي ديتاي تو. ان شاء الله نتلاقاو في حلقه مقبله مي افون دو بارتير غادي نخليكم اون ايماج مع مهدي الصغرغيني كو جو ريميرسي انورميمون اللي خلينا نعرفوا هاد لا بلاج. شكرا.
آسفي المشهورة بصناعة الخزف والسمك، كتغري الباحثين عن متعة معانقة المياه الزرقاء. شاطئ لالا فاطمة هو مكان اعتاد المسفيويون والمصطافون من جميع المدن المغربية قضاء أوقات جميلة فيه والاستمتاع كذلك بجمال طبيعته وبسحر مياهه الذهبية. الشاطئ هو أيضا قبلة للعديد من محترفي وهواة رياضة السيرف عبر العالم كيجيو لمدينة آسفي للاستمتاع بأمواج شاطئ لالا فاطمة. جولتنا اليوم بشاطئ لالا فاطمة انتهت، على أمل اللقاء بكم في شاطئ جديد وفي مدينة جديدة.